هذا في كل مناسبة بالمنتخب الوطني. نحبوا نكونوا ديما مع جديد، مع حاجات جديدة. Les t-shirts جدد يعني pour le moment ما كانش، رانا نلعبوا باللي راه كاين، والحمد لله كاين اقبال. Moi, جيت نشوف l'équipe d'Algérie parce que عندي بنيه و particulièrement كيما نقولوا fan de l'équipe d'Algérie ويكوليكسيوني les maillots d'Algérie، عنده واحد شكون quinzaine de maillots. وزيد جيت vacances وقالني بعثني قالني trouve-moi deux trois maillots. ان شاء الله نكونوا عند حسن ظن المنتخب ونكونوا نشجعوه من اول لحظة الى اخر لحظة، وان شاء الله ان شاء الله التتويج باللقب القاري الثالث ان شاء الله. الحب الوطني، المنتخب الوطني، la grinta تاع المنتخب الوطني حاجة باينة، باه تمثل الالوان تاعك الاحمر والابيض والاخضر لازم تشري تيشيرت تاع l'équipe nationale. كاين زماكرة، كاين هنا العرب، كاين partout يجيو هنا يديو لنا les pulls تاع الجزائر، surtout كعاد فيه تاع فلسطين، يجيو يديوهم بقوة خويا. Les couleurs اكل عندنا 30 موديل خويا، 30 موديل يديو فيهم اكل les couleurs، فهمت؟ نتمنى الفريق الوطني أن يقدم منافسة مليحة في الكأس إفريقيا. شكون ال joueur اللي تحب؟ بليلي. واش تقول لبليلي؟ نشتيك. وإن شاء الله يماركي بزاف بيوت يعني. إن شاء الله. J'ai ma fille aussi qui aime bien l'équipe nationale d'Algérie, qui la suit beaucoup, qui a suivi beaucoup les matchs de l'équipe d'Algérie. Inch'Allah, on lui souhaite encore des victoires dans le futur, Inch'Allah. Et ben pour la CAN 2024, Inch'Allah, on leur souhaite beaucoup de buts, beaucoup de santé. Inch'Allah que les supporters algériens ils les soutiennent encore plus. الأسعار مليحة خويا، 300,000 في المعقول. يدي حاجة ويدي la bonne qualité. DZ News، أن يصلك الخبر بالصوت والصورة.